بس كانت الدرجات انت بتتابعي اللي هو السهم الصغير ده او اللي هو السهم الكبير ده بالنص ده، تمام؟ بتقفي واقفه من اخر نص عين وبتوطي عليها عشان يكون في النص. المفروض ان الفرق بين ده وده 20 درجه. انت بتحركي البتاع ده ازاي؟ في هنا الزرار بتاع الديتكتور ده هو اللي بيحرك الزمن. انت ما بتستخدميش اي زرار في البتاع دي غير بتاع الديتكتور ده، تمام؟ لما تيجي بتشغلي الجهاز بتشغلي اون واوف، ده اللي بيشتغل اون واوف. بعد كده بتسيبيه شويه، بعد كده تشغليه تاني وتقومي جايباه على 5 وتسيبيه على كده. والزرار ده بيتحرك بتشغليه برضه، والزرار ده الباور بتشغليه. التجربه بتيجي متوصله بس مفيش اي حاجه فيها. بعد كده بتتك ستارت، لما اول ما تغيري الزاويه بتتك ستارت، اللمبه دي بتبتدي تنور، تاخد قراءات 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 قراءات، وبعد كده تقوم واقفه. انت بتاخدي 3 مرات افريج، تمام؟ بين كل قراءه وقراءه بيعمل ايه؟ بيفصل اللمبه دي، بتفصل وبتنور تاني 3 قراءات. بعد كده تقوم عامله كلير وتغيري الزاويه، تغيري الزاويه وتعملي كلير، تغيري الزاويه تقوم عامله كلير، وبعد كده تقوم مشغله تاني ان هو 3 قراءات بدون. Thank you.